مرحبا بكم لي كونسيي ارفيا الكل. حبيت نعمل فيديو هذه باش نحكي على 2019 اللي نتوقع أن يكون عام استثنائي. دونك على ذاك حبيت نبداه بالفيديو هذه باش نحكيو مع بعضنا كيفاش نشوفوه. لكن قبل هذايا نحكيو شويه على 2018 اللي هو كان عام متميز، عام متميز غراس افو، غراس الخدمه اللي خدموها لي كونسيي ارفيا اون جينيرال، البيرسونيل ولي بارتنير ارفيا الكل. اليوم الكلنا عندنا مسؤوليه، عندكم مسؤوليه على خاطر اليوم العيون كليك على ارفيا، لي غران سبيسياليست، لي بلو غران سبيسياليست في العالم في الاملام يتبعوا في اللي قاعد تعمل في ارفيا وقاعدين يقولوا اش مش تعمل ارفيا في 2019 2020 2021 2022 وينتظروا ان مش تكون حاجه كبيره. دونك انتظارات كبيره والتوانسه سبيسياليست في الاملام سواء اليوم في ارفيا ولا مش موجودين قدامهم فرصه كبيره وقدامهم حظ كبير انه ارفيا اليوم اللي تسلط عليها الاضواء في العالم تكون تونسيه ومنطلقه من تونس. واحنا معاكم قاعدين نحاولوا ان نحسنوا ونغيروا في الاملام في تونس. ديجا بدينا بدي فورماسيون باش الناس تتغير العقليه وما تبقاش يشوفوا الاملام والفون ديريكت جوست اجا ادخل اكل بلا تخش عليه معناتها واحد صياد. الوغ بالعكس احنا قاعدين اول حاجه نقترحوا في منتوج نوبل، منتوج قاعد يفيد، وثاني حاجه قاعدين نقترحوا فرصه عمل، نقترحوا انه العباد يغيروا حياتهم مع الاملام. ثاني حاجه انه ما تبانش انه الاملام نخدم باش نربح فواياج، لا بالعكس الاملام هو انك تخدم بطريقه، واحنا وريناها في ارفيا وشفناها الناس كيفاش وصلت لحاجه كبيره اللي انت تنجم بالعكس بالربح اللي مش تربحه تنجم تمشي الفواياج كل يوم. نغتنموا فرصه اللي احنا حكينا على الاملام باش نتذكر زوج شعارات مهمه في ارفيا. اول حاجه هي عندنا منتوجات لعيش افضل، مثلا منتوجات فاعله تلبي الغرض اللي هي مجعوله ليه هو اكثر. على ذاك احنا في ارفيا سمينا اللي يخدموا معنا واللي يعملوا اشهار الارفيا سميناهم لي كونسيي ارفيا، خاطر هما قاعدين ينصحوا الاستعمال احسن ومتميز. واحنا كل يوم نشوفوا معناتها لي تيمونياج نتاعكم اللي نسمعوا في دعاء الخير اكسترا، وهذه حاجه مهمه برشا في ارفيا والناس كل تقول هذا برودوي سبيسيال ما يجمش حتى يتقارن. والشعار الثاني هو انه ترافايي ميو غانيي بلوس، معناتها اخدم بطريقه احسن واربح اكثر. وهذا متوفر في الاملام، متوفر ونوفروا الفورماسيون للعباد اللي تحب تتعلموا كيفاش انت تنجم تخدم بحريه، تخدم وانت شيخ، تخدم وانت عندك اهداف وعندك احلام وتنجم تحققهم وتنجم تربح برشا فلوس. قبل ما نحكيو على 2019 حبيت نذكر اللي حاجات عملناهم معناتها في 2018. عملنا بليزيور ايفينمون، سان فالونتان، سواري رمضان ولمة رمضان وبوسابول. عملنا لوفرتور نتاع سياج نابل اللي كان ايفينمون متميز في 2018 واضاف حاجه كبيره وحاجه جديده للي كونسيي نتاعنا ولي كليون تاعنا. عملنا بليزيور فورماسيون، des formations produits، عملنا des formations tournées على الاملام 100% املام. عملنا الفونت par hôtesse avec un expert international. ارفيا في 2018 عملت دي فواياج دي سيجور، نتذكروا مثلا الفواياج دو غاف لتركيا، نتذكروا لي سيجور كيما سيجور حمامات وسيجور الاخر في سوسه مع الانيفرسير ارفيا. نتذكروا اللي عملنا دي نوفو برودوي في 2018 كيما لي ليبستيك، كيما البيبي كريم، كيما الايبرو، كيما لي ماجيك بان، كيما لي كريم بي ساك يابيمي. نتذكروا اللي في 2019 كانت الكونسيكراسيون نتاع الخدمه كامله لليكيب البيرسونيل نتاع ارفيا، واخدين السيرتيفيكاسيون كاليتي ايزو 9001. ارفيا كملت العام بايفينمون ناسيونال كبير كان ناجح برشا اسمه ارفيا ويمن اووردز، وين ارفيا كرمت احسن نساء تونس في ميادين معينه، وكانت معناتها حاجه ناجحه برشا. كانت نتذكر انه الماران دي ليفينمون مدام وداد بوشماوي بري نوبل دو لا بي 2015، وكانت البريزيدون دو جوري مدام سونيا مبارك اكس مينيستر دو لا كولتور. دونك كانت حاجه متميزه انه ارفيا المونتر ان هي اونتربريز سيتويان اللي هي تخمم ان تجازي احسن نساء تونس. وكما وعدناكم 2019 مش يكون متميز. عندنا دي بريوريتي. اول حاجه واهم حاجه هي مش نعطيو قيمه كبيره برشا ومش تشوفوها ومش تلمسوها في توسكي فورماسيون.
وفورماسيون باش تكون دي فورماسيون سبيسيفيك للي زانيماتور. عندنا دي فورماسيون اخرين باش يكونوا للي نوفو كونسيي كونفيرمي، وعندنا دي فورماسيون سبيسيفيك باش يكونوا لتحسين مستوى لي ماناجير اون جينيرال. ثاني حاجه هي نوعدوكم برشا مفاجآت كونسيرنون لي برودوي منتوجات ارفيا جديده، باش تكون مفاجآت اللي نجموا نقول لكم اللي هي اكثر من 2018. الحاجه الثالثه هي ثم باش يكون تحسين التواصل مع لي كونسيي نتاعنا، وهذا مش تلمسوه، وفما برشا مفاجآت دون سو سونس اللي مش يخليونا نقربوا لكم اكثر في 2019. ورابع حاجه هي اونكور دي تشالنج. دونك نوعدوكم اللي فما باش يكونوا بوكو تشالنج في 2019. باش نبداو بانه فما ان فواياج انترناسيونال دو ريف باش يكون في 2019 دبي وابو ظبي. ونوعدوكم باش يكون حاجه متميزه، ومش تشوفوا بيانتو في الباج شنو هما لي كونديسيون باش اللي متميزين في البيع المباشر ينجموا يربحوا الفواياج هذا. فما اكسيون جديده باش نعملوها كل شهر زوز من الناس باش يربحوا دو كونسيي يربحوا فواياج لتركي. لو بروميير باش يكون ما بين لي زانيماتور وكونسيي كونفيرمي، ولو دوزيام باش يكون ماناجير. وبالضبط شنو باش تشوفوه في الباج في الايامات الجايه. واكسيون اخرى باش تكون زاده كل شهر اللي هي تومبولا شيك اللي انتم تعودتوا بها، مي فيها معموله بطريقه مختلفه باش تكتشفوها زاده الايامات الجايه في الباج. وماش يكون فما شالنج باش يجازي احسن لي ريكروتور كيف باش تشوفوه بروشانمون الايامات الجايه في الباج نتاعنا. فوالا هذا هو. نتمنى لكم عام كله نجاح. ان شاء الله تقعدوا ديما موتيفي، ديما متذكرين لي فالور نتاعنا، لي فالور نتاع منتوجنا اللي يغير واللي يحسن، لي فالور نتاعنا نتاع انا ملام بور فوتر بيان اتر، بور فوتر ريسيت، للحلم نتاعكم. تتذكروا اللي عندكم شركه تخمم فيكم، تتذكروا ديما تكونوا عندكم كونفيونس توتال انه كل حاجه نعملوها راهو احنا نخموا في مصلحتكم. ديما تتذكروا الموتيفاسيون تاعكم، تتذكروا الحاجات البوزيتيف اللي تبنات عليها ارفيا، الحلم نتاعنا. ديما ما تنساوش كل كسوة واحد في حياته في خدمته يتعرض للمصاعب، يتعرض للحاجات، ديما كي تغمضوا عينيكم تذكروا الحلمة هذه، تذكروا القيم نتاعنا اللي احنا قاعدين 10,000 التوانسه عندهم مورد رزق من ارفيا، المئات قاعدين يمشيوا للحريه الماليه. تذكروا اللي كما قلت لكم الاول معناتها العينين اللي عليكم والمسؤوليه اللي عندكم ديما تذكروها، واقعدوا ديما متفائلين، واللي التونسي كي يحب يعمل حاجه ينجح. وارفيا صح علينا.